السلام عليكم. اليوم عنا وصفة مهمة كتير أحبائي للقضاء على السعال، على نزلة البرد، على الإنفلونزا، على البلغم بالصدر، على ضيق التنفس. عنا هيدي البصلة رح نعملها بطريقة كتير سهلة. هيدي مش حيلا وصفة، هيدي وصفة الدكتور الشهيرة. اليوم رح نعملها أحبائي بطريقة كتير كتير سهلة. بس أول شي خبروني حضراتكم من أي بلد عم بتشوفوني، وكمان إذا أول مرة بتشوفوني وحبيتوا المحتوى وحابين يوصلكم مني كل جديد، انزلوا لتحت لأسفل الفيديو بسوا اشتراك، فعلوا الجرس، وأهم شي تكبسوا على كلمة الكل. بهيدي الطريقة بتكونوا انضميتوا لعائلتنا الكبيرة، ويا أهلا وسهلا فيكم. بداية أنا جبت البصلة وقطعتها بهيدا الشكل، وبدي باشر بفراغها كلياتها من الداخل. من المعروف انه البصل هي مضاد حيوي طبيعي وفعال كتير قوي لكل نوبات السعال المستمرة، وكما انه مليان البصل بمضادات الاكسدة القوية والكبريت الرائع والممتاز للسعال. طبعا حسب الابحاث اللي انعملت بيخفض البصل نسبة الكوليسترول وبيمنع كمان تخثر الدم. شوفوا هيدا البصل، أنا دايما بقولكن وبنصحكن تاكلوا البصل بأكتر الفيديوهات تاكلوه ني، لأنه البصل كتير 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 مفيد مثل ما شفتوا أحبائي. هون البصلة القطعة اللي باقية أنا ما بدي أرميها، رح قطعها بهيدا الشكل ورح حطها بطبق على جنب. في ناس ما بيقربوا من البصل ابدا، بيقولوا البصل بيعطي ريحة. فعلا هو بيعطي ريحة، بس اذا اكلنا بعد البصل بعد ما ناكل بصل اكلنا البقدونس، البقدونس بيقضي على الرائحة فورا احبائي. فدايما كلوا بصل لانه البصل رهيب وكتير مهم. عندي هون الثوم، بشرط بتقطيع الثوم بهيدي الطريقة أحبائي. الثوم هو مضاد حيوي طبيعي وفعال لنوبات السعال المستمرة، يعني تقريبا قريب من البصل. وكمان الثوم بيقلل من الاحتقان بالجهاز التنفسي وبيفتح لك كل أنفاسك. إذا كنت هيك حاسس حالك مخنوق، حتى لو كان عندك ربو، بيمنع نوبات الربو. وبيقلل الثوم نسبة الدهون بالكبد. اللي عنده دهن كتير بيقدر ياكل توم قد ما فيه، وصدقوني رح يستفيد كتير. التوم أحبائي كتير مهم وأحلى من مليون مرة من الأدوية المصنعة اللي مناخدها. حطينا التوم بهيدا الشكل داخل البصلة. عندي هون الزنجبيل. هيدا الزنجبيل شو قصته؟ هيدا الزنجبيل شفتوا هيدا البياض، أنا كنت حطيته عندي بالبراد. هيدا الزنجبيل أنا بجيبه ني وبطحنوا على مطحنة الجزر، بينرمى القشر ويضل عند المي. بحال ما في عندكم او مش قادرين تعملوا هيدي الطريقة، بتجيبوا الزنجبيل العادي وبتقصوه، او بتجيبوا الزنجبيل اللي بيجي بودرة. بكل بساطة الزنجبيل اصلا انه معروف انه هو مسكن طبيعي وفعال لكل الألم وحالات الانفلونزا والبرد والسعال، كما انه كتير مهم لكل مشاكل الجهاز الهضمي. وكمان بيقوي المناعة عند الأطفال. وإذا عنده حدا غازات كتير قوية بالمعدة بينصح بتناول الزنجبيل. هون أنا بشرت بإضافة العسل. العسل معروف أنه بفيد كتير لالتهابات الحلق، لالتهابات البلعوم، وبيحتوي على مركبات خاصة بتقلل من خطر الإصابة ببعض أنواع السرطانيات. وكمان العسل مضاد رهيب للجراثيم وبيعطي طاقة غير شكل. هلأ سكرنا البصلة بهيدي الطريقة، ورح نتركها لمدة 12 ساعة ل 24 ساعة لكل المواد بقلب بعضها يتداخلوا. وساعتها البصل رح يصير يفرز مادة بيضة شبيهة للعسل. هيدي المادة يلي هي رح تفيدنا بطريقة أحبائي كتير كتير مهمة. رح نحط البصلة على جنب ورح نباشر بتقطيع إذن هون البقدونس مثل ما شايفين بهيدا الشكل. رح نقطع البقدونس كلياتها كمان. هون قطعنا البقدونس
ورح شيلهم مباشرة ونزلهم فوق البصلة اللي أنا شلتها من داخل البصلة. مثل ما شايفين رح حطها مباشرة فوقها بهيدا الشكل. هلأ بدي ضيف فوقه بعض المواد يلي هن شوي صغيرة من الزنجبيل. مثل ما شايفين هيدي الخلطة اللي أنا عملتها مبيد كتير قوي لكل الجراثيم، وبتقوي المناعة وبتخفف التورم بالتم وبالحلق. إذا عندكم هون أنا حطيت سكر مش ملح، سكر لحتى السكر يسحب المواد الموجودة داخل البصل. بدي لكم معلومة كتير مهمة، بتقدروا هلأ تعملوا نفس البصل اللي أنا عملتها وحطوا بقلبها سكر، كلها سكر، اتركوها لتاني نهار ورح يتحول هيدا السكر لعسل أبيض. فيكن هلأ تقوموا تجربوها وخبروني تحت بالكومنتات إذا بتعرفوها. هلأ هون خلطتن كتير منيح مثل ما شايفين، وهيدول طبعا بنقدر نحن ناكلهم على الريق بكل بساطة أحبائي. بيعطوا مناعة كتير قوية، بيعطوا طاقة كتير قوية. إذا في جراثيم كلها بتروح. بتقضي على كل مثلا إذا عندكم أورام بالحلق كتير مهمة أحبائي. يعني هون أنا عم حاول قد ما في أقدم لكم وصفات كتير مشهورة، وصفات من اختراعي، وصفات موجودة ومشهورة ومعروفة، وكل شي مثل ما شفتوا من البصل للثوم للزنجبيل للعسل كلياتهم فيهم فوائد عظيمة. كيف إذا انخلطوا كلهم مع بعض وصرنا بعد 12 ساعة أو 24 ساعة صرنا ناكل كل يوم الصبح ملعقة على الريق أو ملعقتين، رح يصير عنا طبعا مناعة كتير قوية. السعال رح ينقضى عليه بطريقة سريعة جدا، ويمكن ما بقى يرجع لنا بسبب كل هالمضادات الموجودة. هون هيدي البصلة طبعا بعد فترة من الوقت قلت لكم المفروض نتركها، بتصير عنا بهيدا الشكل مثل ما شايفين. انا حطيت بقلبها العسل وحطيت بقلبها العسل الاسود، خلطتها بنوعين من العسل. فيكن طبعا العسل العادي الموجود عندكم بالبيت اكيد بيمشي الحال، بتاكلوها على الريق وصدقوني رح تحسوا بطاقة، رح تحسوا انكم كتير مرتاحين. السعال رح يطرى عندكم كتير، اللي عنده ربو حتى لو ما عندكم هيدي المشاكل اعملوها، بتمنع السرطانيات أحبائي. مهم كتير. إن شاء الله اليوم الفيديو يكون عجبكم وحبيتوا فكرة اليوم لأنه صدقوني كتير مهمة، وبتمنى طبعا هيدا الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس، لكل العالم تستفيد هلأ بهيدا الوقت، لأنه أكتر الناس عم بتعاني من السعال، من الانفلونزا، من نزلات البرد بهيدا الطقس. لاحظوا ما شاء الله، على فكرة مجرد ما انكم تاكلوا منهم رح ترتاحوا. إلى اللقاء.